برضه هنتكلم عن الراديوس، نخلصها كلها على بعضها في فيديو واحد علشان ما نقطعهاش ونشوف. اول حاجه في الراديوس دي ان هي موجوده lateral bone of 4 arm، يعني هي العظمه اللاترال في الفور ارم. تعالوا نشوف هي لونج بون ولا لا. هي لونج بون، ليها ابر اند وليها لور اند وشافت. طب الابر اند فيه ايه؟ تقول لي فيه ده اللي عامل زي القرص. ده مين ده؟ تقول لي ده الهيد. والهيد الابر سيرفيس بتاعه كونكيف. ليه؟ ايه اللي بيركب في الابر سيرفيس هنا؟ يقول لي فاكر الكابيتيولم؟ اهي الكابيتيولم راكبه على الابر سيرفيس اوف ذا هيد، يبقى دي سبب الكونكافيتي. طيب وسموث طبعا، اي سطح بيبقى فيه عظمه تانية بتركب فيه يبقى لازم يكون سطح املس عشان سهوله الحركه. طب السايد، يقول لي السايد ده بقى هيركب مع مفصل تاني اسمه superior radio ulnar joint. اهو هنا الهيد تركب هنا يا جماعه، فدي يسموها superior radio ulnar ايه joint، يعني الهيد of the ulnar upper surface مع الهيومرس في الالبو جوينت، والسايد اوف ذا هيد اللي هو الجنب السيرفيس الدائري ده هيركب مع هنا مع الالنر. بعد الهيد في ايه؟ نيك. وعلى الميديال سايد من النيك في اليفيشن هنا. شايفين الاليفيشن ده اسمه راديال تيوبروستي. الراديال تيوبروستي ده هيستقبل تندون بيمسك فيه في الباك مش الفرونت. التندون ده اسمه تندون اوف بايسبس، بيمسك في الباك اوف ذا راديال تيوبروستي، وهنشوف ده هيعمل ايه بالنسبه للموفمنت. بعد الراديال تيوبروستي عندنا خطين، في خط امامي وده اوضح من اللي ورا، اللي هو الخط ده جاي من الراديال تيوبروستي للانتيرو بوردر اوف راديوس، وفي واحد من ورا اقل وضوحا جاي من الراديال تيوبروستي برضو لكن رايح للبوستيرو بوردر. يبقى من غير ما نتكلم على الشافت عرفت ان ليها انتيرو بوستيرو بوردر. اوكي، طيب ده بالنسبه للابر اند. بعد كده هو بقى نشوف الشافت اللي هو triangular in cross section، يعني لو قطعته كده بالعرض هلاقيه ثلاثي الاسطح. السطح ده anterior، ده اسمه anterior surface. والانتيرو سيرفيس ده عرفته ازاي؟ من غير ما ابص، لو انت وصلت لغايه اللور اند هتلاقي ان الانتيرو سيرفيس بتاع اللور اند سموث وكونكيف، يبقى ده الانتيرو سيرفيس. طيب فين البوستيرو سيرفيس؟ اهو. عشان تتاكد ان ده البوستيرو سيرفيس انزل بيه لتحت، هتلاقي الباك اوف ذا لور اند كونفكس، مش كونكيف زي قدام، ورف فيها تيوبركلز واليفيشنز. ده بالنسبه للانتيرو سيرفيس وبوستيرو سيرفيس. لو مسكتهم كده، صباعي على الانتيرور وصباعي اللي ورا ده على البوستيرور، هيبقى بين صباعيني في سيرفيس تالت. السيرفيس تالت ده اسمه باسم مكان العظمه في الفور ارم. هي العظمه دي ايه؟ لاترال ولا ميديال بون؟ لاترال، يبقى السيرفيس ده هيبقى لاترال سيرفيس. في نص اللاترال سيرفيس هلاقي هنا في حته خشنه في الماكسيمم كونفكستي، لان الشافت اوف ذا راديوس از سلايتلي كونفكس لاترالي. فاكتر حته كونفكس محدبه في اللاترال سيرفيس بلاقي هنا حته خشنه عشان عضله اسمها برونيتور تيرس. يبقى هنا برونيتور تيوبروستي في نص اللاترال سيرفيس، في حاجه اسمها برونيتور تيوبروستي. يبقى دلوقتي عايز احدد تو سيرفيسز واستنتج الثالث. احط صباعي على السيرفيس ده واقول ان هو الانتيريور عشان اللور اند بتاع الراديوس من قدام كونكيف وسموث، احط صباعي كده. والصباع الثاني هحطه على السيرفيس ده بوستيريور، لان اللور اند اهو بتاع الراديوس كونفكس والريجولار عالي وواطي. احط صباعين كده، صباعي ده هيبقى على anterior surface وصباعي اللي ورا هيبقى على البوستيريور سيرفيس. بين صباعيني في سيرفيس ثالث، السيرفيس الثالث ده اسمه لاترال سيرفيس باسم مكان العظمه في الفور ارم، وفي منتصفه حته خشنه اسمها برونيتور تيوبروستي. طيب مين شاطر بقى يقول لي البوردرز؟ يعني دلوقتي عندي ثلاثه سيرفيسز، انتيريور وبوستيريور ولاترال. يقول لي لو ده لاترال سيرفيس يبقى البوردر ده اسمه ايه؟ ده الجهه المقابله لللاترال سيرفيس، يبقى البوردر ده اسمه ميديال بوردر، واللي بيمسك فيه انتر اوسيوس ممبرين، فساعات نسميه كمان انتر اوسيوس بوردر. طيب يا ترى اللاترال سيرفيس ده اللي عرفني الناحيه الثانيه انتر اوسيوس بوردر، قدامه وراه التو بوردرز باسم مكانهم انتيريور وبوستيريور، وهم دول التو بوردرز اللي جالهم الاوبليك لاينز anterior وبوستيريور بوردر. يبقى كده قلنا surfaces and borders of the shaft of the radius.
نيجي لللور اند اللي عرفنا منه تو سيرفسز. السيرفس الامامي ده قلنا سموث وكونكيف، السيرفس الخلفي ده كونفكس والريجولار وفيه تيوبركل. اكتر تيوبركل عاليه فيه دي اللي هي دي الحته دي. التيوبركل دي ميديال ليها هنا في جروف ضيق. الجروف ده عشان تندم بتاع عضله اسمها، يعني هنا تيوبركل وجروف، انا عارف اللون متلون في الاثنين، فلكن انا عندي تيوبركل لاترال والجروف ميديا، وهنعرف ازاي لاترال من ميديا من اللور اند حالا. الجروف ده اكستنسور بوليشز لونجس ماسل، تندم بتاعها هنا اكستنسور بوليشز لونجس. وبعد كده في هنا تو ارياز هنعرف مين التندون اللي ماشيين فيه، وهنا اريا كبيره. يبقى انا عندي كام سبيس او جروف على البوث سايدز اوف ذا تيوبركل، ده اسمه دورسال تيوبركل. اعلى تيوبركل موجود هنا في الباك اوف ذا لور اند اسمه دورسال تيوبركل اوف ليستر. لاترال لي 2 جروفز وميديال لي 2 جروفز. ده بالنسبه للباك اوف ذا راديوس. كل اللي يهمني دلوقتي التيوبركل ده، سيبكم من الجروفز هنعرفها بعدين، بس التيوبركل ده اعلى تيوبركل في الباك اسمه دورسال تيوبركل اوف ليستر. لو رحت لاترالي الاقي فيه بروز بينزل لتحت شويه، اللي هو ده. البروز ده عامل زي سن القلم، ستايلويد بروسيس سموه كده، ستايلويد بروسيس. الناحيه الثانيه من اللاترال ده اللاترال. قلت لكم ازاي هنعرف لاترال ميديا من اللور اند؟ اللاترال سايد اوف ذا لور اند بارز لتحت في بروجيكشن كده، لكن الميديال سايد اوف ذا لور اند في حته كونكيف نوتش، عشان اللور اند اوف النا اهو، دي اسمها هيد اوف النا، هتركب في النر نوتش. يبقى دي اسمها ايه؟ على الميديال سايد اوف لور اند في النر نوتش. الالنر نوتش عشان يركب فيها الهيد اوف النا. لو لاحظتوا معايا فوق الهيد العكس، الهيد اوف النا انا اسف، الهيد اوف راديوس بيركب مع راديال نوتش في المكان ده في الالنا كده. يبقى العكس، هيد اوف راديوس ليه راديال نوتش في الالنا تحت. يبقى هيد اوف النا في نوتش باسمها النر نوتش اهي، عشان يعملوا مفصلين سوبيريور وانفيريور راديو النر جوينت. بالمره كده تعالوا اوريكم الحركه اللي بينهم. البوزيشن ده هي بس العظمتين مش قد بعض، مش بتوع نفس البني ادم يعني. البوزيشن ده بيبقى في السوباينيشن، العظمتين بارل لبعض كده، دراعي كده. لما هلف كده هو اللور اند اوف راديوس بيركب مع الهاند، فلما الف ايدي كده الراديوس هي اللي بتلف معايا في الحركه اللي اسمها برونيشن. فانا كده برونيشن، كده سوباينيشن. تعالوا بصوا كده معايا، هنعمل البرونيشن اهو كده. يبقى الراديوس كروسنج قدام الالنا، يبقى ده برونيشن، وهنا ده سوباينيشن. لما عملت الحركه دي شفت مين؟ الباك بتاع اللور اند والباك بتاع الهاند، يعني بيلفوا مع بعض في البرونيشن. طيب نكمل اللور اند اللي احنا شفنا فيه 4 سيرفيسز: anterior سموث وكونكيف، posterior convex والريجولار، وفي تيوبريكل في الوسط اسمها dorsal tubercle of Lister. laterally styloid process. medially ulnar notch عشان الهيد اوف ulnar. لكن inferiorly ده carpal surface. ليه بيركب مع الكاربال بونز؟ لما نرجعهم هتعرفوا ان laterally في سكافويد وبعد كده ليونيت في المفصل اللي اسمه ايه؟ ريست جوينت. يبقى ايه المفاصل بتاعت الراديوس؟ 2 فوق و2 تحت. الاثنين اللي فوق البو سوبيرو راديو النر، والاثنين اللي تحت ريست جوينت وانفيرو راديو النر. ده بالنسبه للراديوس. نشوفكم في فيديو تاني بالنسبه للالنر.